السلام عليكم، ذي الزير بوي بيج رياكشن. رجع لكم الاولاد برياكشن جديده كالعاده والعواد. القديم موجود وسيريا افيرو مازالت متواصله ومتواصله بنجاح. الاولاد والجموع شيخه والفان بيز نتاع افيرو عاملين جو وقاعدين كل يوم يجيونا اكثر واكثر. هذا ما يمنعش تيتر باختياركم انتم كالعاده والعواد. الاولاد افيرو اخر مره مت انا نسيت انا عام هو وبيج جيب وجو فالتشي. تيتر عنده 5 سنين من اللي هبط. الاولاد ليتس جو نشوفوا شنو هي الفوضى مع بعضنا ونشوفوا التفيته هذه شنو هي باش توصلنا. تيتر باختياركم انتم وباز عندكم ذوق وعندي ثقه في الذوق بتاعكم. دونك يلا بينا الاولاد، جاي مش نعملوا جو، جاي مش نتفردوا، ما ننساوش اهم حاجه. وقبل ما نبداو في الرياكسيون نذكر اللي سونداج ان شاء الله يهبط لكم على الانستغرام اللي هو بيجي ما رياكشن 22 مينسكول اول يا في الديسكريبسيون يبرو باش يهبط كابتور نتاع السونداج شكون ربح السيري الجديد. حاليا سمارة ربح الاولاد ومازلنا ما نعرفوش، مازال التويكة بالضبط اكثر من ساعة وربع. دونك ان شاء الله نشوفوا بعديك شكون ربح السيري. وكالعادة الاولاد قدرة ربي غدا ان شاء الله نبداو في السيري الجديدة بيان سور اون باراليل مع سيري افيرو. كالعادة شيخين ديما الفوضى موجودة وديما السيريات موجودة الاولاد. كان ما فهمش جديد المفيد بيج رياكشن قدرة ربي ديما موجود. يلا بينا الولاد يلا. ينال البيت دي السلسة حتى الحيين يتسميهم الضحايا حتى الحيين يتسميو ضحايا. مالا بيديا يا صاحبي. حتى الحيين يتسميو ضحايا جرى حرفة جرح يتحايل. عندي مية نحيلة ومانيش متحايل. بتش لاو جمع شكونو برا روحناي. عندي مية نحيلة ومانيش متحايل. والله ما يخممش كنس الكل. والله عندي مية نحيلة ومانيش متحايل. بتش لاو جمع شكونو برا روحناي. نارد بيتي السر الصار العجلة دور ما تقفش بجرد أصار. ما يقلقنيش سوى ضد ولا ما زين بلا قلمان. آخر مرة موت أنا نسيت أنا هذيك مع يدي. اسمع اخر مره موت انا نسيت انا اخر مره موت انا نسيت انا اخر مره موت انا نسيت انا ديناميت مارينا روي على نيت انا ميت دينا نقصت انا الدنيا دولت عباش بدولارات ولا تيتر انا كاكاتي مي باتر تريبيت. تحب تريبيت او تريبيت انا كاكاتي مي باتر اخر مره موت انا نسيت انا. اللي يعجبك في افيرو حرفيا كل تيتر مش تسمحوا له راكش تمشي في تريبسي وفما هكا فهمتني ولا الفوضى هذه ولا من غير الفوضى هذه يكفي صوره صح. اخر مره متى في كاسيت الداتاش ميت ومازلت نعيش لا تلفت لو ما ينيش خليت تقلب ما قالكنيش نتقالك كان كيما نكميش مانيش ملي قالوا يزي ما يجيش مشتيش بيس وما لهوش على تركيش تركينا تركيش تركيبة مهميش حاجه ما تجيش الله هاي جيت هنا نبدل الريم كي تكون نسيت هنا بدل الريم كي تكون نسيت مش الكلمه اللي بدلها بدل الريم كي جيتينا بدل الريم كي تكون نسيتينا ما كنت بلانتيت ما كنت بترون كي ملتكي في تنبك التومبيت انا والقلب بجو باتانيت شكرا باك ورخل الدبيت نقودو من غير ما نتيت العدوى زادو نتا بلاد بلا مو نتا بيت بلاد بلا ما قولي سيفو بلا فالعالم تونس بورت كريم بوزي حارف ريكا سيت ربي انا سي انا زاد انا سي بالرسمي تريب الاولاد اخت تفادليك وبار الفلو وبار الكلام اللي يحكي بيها فيرو والفلو نتاعو ديما باش تلقاه كريزي اذا ما فكا ما تفرجش صاير تو صاير. سكواد عسان اي تي ال زي ديناميت مارينا روي انا نيت انا ميت دي نايت عندي دموع ما ماينيش باش نبكي عندي النوم ما ماينيش باش نرقد ماينيش في حد شي ما عنديش سبب عجبتني على الاهرة ما ديتهاش جنب عطيت لها على جنب ومش كان نهار علي تنقل الحيط انطق وحيط احبق بوزي في طبق في جيب تحرق ترفرف تالي ما لا تحسب فتلا ويجب وحق فور ويل نيجا ترابل حق نادي بيتي ترابل حق تراك دو زي ترابل حق
جاب تونس جاب الحق يا اخي اخي الا ما تقول لي برو الا ما تقول لي تراب الحق مانيش عارف اللي تتيتي باش تراب كي تقول على روحك كينج اوف تراب ماكش فاهم لك ما يقلقنيش سوا ضد ولا ما زين بلا بلا ما اخر مره موت انا نسيت انا اخر مره بوت نسيت انا مش معناها تقول بوت معناها بوت بوت حرفيا يعني فهمت كيفاش فبعبيد تبوت لك من الداخل فبعبيد لك تبوت لك من برا تعرفش عليها العبيد كيفاش تبوت اما كل واحد وبوتو كيفاش الولاد بوك تحب تفلسفه وتفلسف اخر مره اللي في بتاع فيروس اخر مره موت انا نسيت انا اخر مره موت انا نسيت انا بيجيب ديناميت تمارين اخر مره موت هذيك سيد الداس اخر مره موت انا نسيت انا دي كل يوم نموت وبقي فرق عام 2108 فايضه خرم من طير طيران تتعتابت ما يهمنيش بتبعت ليش الياه تحشيش عالموسيقى كل بقاني الزومدا في الدنيا سو ليزي كيما الباندا ستيلو حتى بلاش حبار يكتب يدك حتى كانت قوم تنتب الوقت يجري وانا ماني معدل مقلم كسرة هات مفتل سيجارو مقدس الوقت يجري وانا ماني معدل مقلم كسرة بطبيعتها تعرفش معناها معناها ما يهمنيش الوقت يجري ولا مش فيشي خاطر انا ديما باش نجري سواء الوقت تحس فيه رزين ولا مش رزين ديما باش نهصل ديما مانيش باش نيقف برو لازمك تكون هكا باش نتنفس باش نروح معاك ما عنديش نفس الخلايق انا البيت دي سلسله نكسر لكم الباب كانوا فايق حبي ما عنديش وقت نضيعو معاك مراسك في الديفونس وليك لا تعرف فكرني بموضوع بابي خاطر ننسى خارم من شيخه مش لغه ناس ما عنديش اي ما تسمع ما فيها باس كانت تستنى ما فيها باس اذا كانت تتمنى باكو بواقه وزاد لذاك اشعان نكمل نتهنى نتمان زاد لماري حبي ادمان اللي متاكدين منه جميعا من اللي بدينا السيري متاع فيرو الجموع فهمتني ولا مش فيرو بركة فيرو والسيليسا أمور ضب ضب العباد ما ترحمش رواحة أخطت فاتليك بالرسمي العباد ما ترحمش رواحة I'm already a dead man تحب تكرز what the fuck man ما كساش الزبي ماذا I'm already a dead man تحب تكرز تحب تكرزني what the fuck man تحبني نكرز what the fuck man أنا ديجا ميت تحب تكرزني بجدك تحكي عليش علي تضيع في مجهودك بيت مان اموريتي بيت مان تحب نكرز what the fuck man ما كسرش الزبي ماذا فما السيس وقتي ما نضيعه مع اي ناس نكمد بوزة طول ونيك الكاس تمشي تنايك طول ما فيها بيس العجلة طول ما يدقبش بجرد اصفر ما يقلقنيش سوى ضد ولا ما زلم ولا قلمان اخر مرة موت انا نسيت انا ايه اخر مرة موت انا نسيت انا ولا نسيت اخر مرة موت انا نسيت انا اخر مرة موت انا نسيت انا ديناميت تمارين روي على نيت انا ميت دي ناي نقصت انا دولار ابى اجيب دولارات ولا تدر انا كاكتي مي باتر ولا تدر انا كاكتي مي باتر اخر مرة موت انا نسيت انا يا في اخر مرة موت انا نسيت انا بين الفرش وبين الاكبر جي ثالث جي جوفالاتشي جي اسمع اخر مره متى كان سيد الدار بين الفرش وبين الاكبر شعل جونتا سلعه بحر فاش معنا بزلت نحكي بزلت العباد تكمي العباد راي تكمي صح اخر مره متى كان سيد الدار بين الفرش وبين الاكبر شعل جونتا سلعه بحر فاش معنا ياك بالاكبر ما نطيح خشمي للسطر سلعه كذب بمستر حتى حد ما عرف السر تونس ترو فر تونس بلاد تقطيع الكر زكا برده دم سخون زنبالي ديم اكون معمول ما يكرهني كان الميبون ولا تشا بنت ملعون ما يكرهني كان الميبون ولا تشا بنت الملعون فما عبيد بالرسمي راي تمن راكيك تشوف العبيد اللي تكرهها راو يا منايك يا ميبون يا تشا بنت الملعون ولا صور عليها شكون بالرسمي فما عبيد راي تعيش هكيكه وقتها تفديك العبيد اللي تعيش هكيكه خاطر بالرسمي راه ما يهمهاش تكرهني ما نحبش حتى نعرف السبب فما عبيدك اللي علاش يكرهني زعما وش عملت انا ويبدا يشكك في روحك كي تبدا واثق في روحك وتعرف روحك اللي قاعد تعمل فيه صحيح وماشي في خطه صحيحه دونك بالرسمي وتعرف اللي ماكش تضر في حد وجوست عبيد فما عبيد تكرهك اعرف اللي راه منهم مش منك يا برو دونك لازمك تخمم هكا ساعه فيش حن معاك يعربون واخواتي عليا متهون يونايتد باتتني كل كلتي مش كي تجيب لسبوبنا فرعون لا تطيح ولا نطلعها لا تطيح ولا نطلعها بجوين عصابي ندردحها نكتب تكس الورقة نولعها شكون وخيري باش يشنعها شكون كل مسكيتة تجيني نشبحها شبح ديما مفسخ ما تسأل شو انت في قيلة تزيد تهبل سرعة منيكة جملة منهن ريقك رايك سوري ما نغني بالشيخة تبلين اخوتنا معتينا والله من ناحية تبليتو تبليتو برو والله حبينا منهزو فارينا انيكم سكينة نجيبو في تركينا الدنيا والعرض من الشيخة كتشد نكتب ويتبر مش الوحلة تمتد نجبد من رد ستيلو وتد من هالبلين فشفوش فت من هالبلين فشفوش فت فشفوش هارد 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 هارد
عليك ملي سغنكم القراية حتى الحيين يتسمي وما ضحايا حتى الحيين يتسمي وما ضحايا جرت جرة حرفة جرح يتحايا آه عندي ميت نحيل ومانيش متحايل قلتش لو جمع شكون وبرا روح نايل بنارد بيتي السر الصار كالعادة تحب تحط العصا في العجلة الناحية نحطها في جابك كانك ناوي تحط العصا في العجلة الناحية أكا طول صاحبي والله وهكا نكونوا كملنا أفيرو آخر مرة مت أنا نسيت أنا عام هو وبيج جيب وجو فالاكي طلع اسمه فالاكي خاطر تويكا وين سمعت الشاروت اللي صارت فالاكي فهمت كيفاش دونك الولاد جاونا بيه وديزولين نطقت اسمه سبع مرات بالغلط هذا ما يمنعش تيتر عنده خمسة سنين من الهبات تيتر باختياركم انتوما ولبينا نيدي صاحبي وجاتكم الرياكسيون وكالعادة والعويد الفوضى ديما موجودة مع فيرو بالرسمي من أكثر السيريات اللي لحبيب معطانا حتى فلوب معطانا حتى فيلوف معطانا حتى حاجة خايبة معطاناش تيترك اللي قلقنا فيه تيترك اللي فدينا فيه تيترك اللي بفهمش فايب ولا بفهمش حاجة كيما نقولوا شاعلة فهمت كيفاش ديما فما ديما فما موضوع ديما يا باش تلقى البيت هارد الدوم باش تحلم على البيت حتى وكان ما وحلتش مع اللغه اللي باش تسمعها باش تحلم على البيت جاوك به كان باش تحلم فهمتني ولا باش تلقى الفلو هارد ما فك ولا باش تلقى افيرو واللغه ولا مكثريه باش تلقاهم كلهم مع بعضهم موجودين خاصه في التفييتات لاحظت اللي افيرو ما يفدلكش صح خرجت العملية واضحة وضوح الشمس وشباب الولاد وإن شاء الله تكون عجبتكم الرياكسيون وهكا كنوا كمان الرياكسيون أفيرو باختياركم انتم نتقابلوا إن شاء الله في أقرب وقت ممكن تنسيوا شعراكم كومنتريتكم دنيتكم أجويكم السبسكرايب نتاعكم خاصة مرحبا بكم على انستغرام بيج ماتا رياكشن 22 من سكول أول يام في الديسكريبسيون أقرأ خفيفة يبرو تلقى روحك غادي دونك فيش تستنى بالرسمي فيش تستنى عندكم تيك توك عندكم بقشيش اللي تحبوا عليه الكل موجود في الديسكريبسيون نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن هنيونا الاولاد بك سبسكرايب كما قلنا وقبل ما نختموا الرياكسيون تاعنا تحيا فلسطين دائما وابدا سيندوا القضيه الفلسطينيه باللي نقدروا هذاك هو واجبنا الاولاد دونك ندافعوا على فلسطين باللي نقدروا ونبارطاجيو اي حاجه تحكي على فلسطين وتفضح الكيان الصهيوني الله ينصر المقاومه وبقدره ربي ان النصر قريب ان شاء الله وتحيا فلسطين دائما وابدا peace